ابو الاسو، ايش طابخ لنا عشاء اليوم؟ فاضل ما تعرف، هن اندوميات تكلوع. ليش؟ معود طلعت طريقة على اليوتيوب لو تورطت على عمري. هو يشرح وانا اطبق. قال اولا نجيب قليلا من الزيت ونحمس البصل. والله انا جيت وحمست البصل. وراها قال تجيب خبز متقطع صغار. انا مصدق، ايش مدريني؟ هو يسولف وانا اسوي. اخر شي قال تضيف كوب ماء ووراها نضيف الاندومي. جيت ضفتهن، شو صار تريد؟ اول مرة اشوف تشريب مال اندومي. عاد اشيلهن وذنهن الدجاجات. خطيه، عاد انا حاط فلفل حار، هسه الديك ياكل ويعوعد. يعني انتم من تضحكون على العالم، يوميا طالعين لنا طريقه جديده، ما تقولون واحد جوعان؟ ترى هو الاندومي ما له اي طريقه، بس نضيف له مي. يعني خليتني اجيب اندومي وورطتني وخربا. هسه من يخسر فلوسهن؟ طريقتك والله انا من سمعت بيها بصل من البداية ايست، بس الفضول خلاني اجرب. كافي عم تضحكون على العالم، يوميا طريقه جديده. شنو هالطريقة الخامسه؟ صار سيريلاك حول.